نتفق يا صاحبي، ما نتفق. تاهت بنا كل الحواري والطرق، كل ما مشينا نفترق واحنا دنيانا عشق. كل ما مشينا نفترق واحنا دنيانا عشق. كل ما مشينا نفترق واحنا دنيانا عشق. كل ما مشينا نفترق احنا دنيانا عشق. لكننا يا صاحبي ما نتفق. لكننا يا صاحبي ما نتفق. صباح الخير. صباح النور. ما قلتولي انه في وحدة جاية وبتعرفني؟ انا لبست وناطرتها. بتي بتي. وين سارة؟ ما شفتها اليوم. وانت شلت بسارة؟ عليا، فيني افهم شي؟ ليه كل ما قربت صوب سارة او حملتها او لعبتها بتتضايقي؟ فيني افهم شو عم بعمل لها شي غلط لحتى تتضايقي هيك؟ شو ما تفهمين؟ مو قلنا لك من الاول مالك خاصلة بهالبيت ولا بسارة؟ فيني افهم انا مين؟ انتو مين؟ انا شو عم بعمل عندكن؟ طب ليه عم تعاملوني هيك؟ ليه حكيكم معي كله غلط؟ ليه نظراتكم كلها فيها شك؟ حكيكم معي منه مزبوط، ما في شي حسيته صح بهالبيت. أنا شو عملت لكم؟ أنا مين؟ انتوا ليه مش راضيين تقولوا لي أنا مين؟ ولا ليه راضيين؟ ليه انتوا حاوييني ولا ليه بتسقوني ولا عم تلبسوني؟ فيني افهم أنا شو عم بعمل معكم لحتى عم تعاملوني هيك؟ ولا شو كنت عملت لكم قبل؟ please فهموني شي، ليه انتوا عم تعاملوني هيك؟ ليه؟ أخ لوسي. شلة. عليا الله يهديك، بالراحة عليها شوي شوي، لا تتكلم. وبعدين معهم هدول ليش عم يعملوا معي هيك؟ كل ما قرب من سارة أكيد في سر. إيه ولازم أعرفه. سارة، سارة بتخصني أنا، ولازم أخدها وأبعد عنهم بأي تمن.